أنا أعرف بوتين وهو رجل لا يمزح. هكذا قالها بايدن ليصاب البنتاغون بهستيريا القلق ويراقب كل خطوة للدب الروسي حتى وإن كانت عادية. وبعد أن فعلها الرئيس الممثل يبرر لبوتين: لم أكن أقصد أن يوجه الناتو ضربة نووية لروسيا. المجنون يقول كلمته الأخيرة وأمريكا تخاطب العجوز: لا تذعن للسعوديين. فماذا ستفعل يا بايدن؟ حفيد عثمان يهنئ سيد الكرملين بعيد ميلاده ويرسل الهدية إلى خصمه الأوكراني. فما كل هذا التناقض؟ ولماذا اعترف ماكرون بعجزهم عن مواجهة الشتاء؟ بوتين لا يمزح. كلمة واحدة قالها القيصر ليرفع بها هرمون الخوف لدى العم سهم. نعم، هذا الكلام ليس من عندي، فها هي الولايات المتحدة الأمريكية تعبر عن قلقها بعد تهديدات روسيا النووية. وزارة الدفاع الأمريكية قالت إن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين لم يتخذ قراراً باستخدام الأسلحة النووية حتى الآن، مضيفة أن واشنطن تواصل التعامل مع تهديدات بوتين النووية على محمل الجد وستواصل مراقبة الوضع. المتحدث باسم البنتاغون بات ريدر يقول خلال إيجاز صحفي: تقديرنا هو أن الرئيس بوتين لم يتخذ حتى الآن قراراً باستخدام الأسلحة النووية. أما العجوز فيبدو أنه بالغ وحذر من احتمال وقوع حرب نهاية العالم هيرمجدون بسبب تهديدات بوتين باستخدام الأسلحة النووية. وقال بايدن في حفل لجمع تبرعات في نيويورك: أنا أعرف بوتين جيدا وهو لا يمزح عندما يتحدث عن الاستخدام المحتمل لأسلحة نووية تكتيكية أو أسلحة بيولوجية أو كيميائية، لأن جيشه ضعيف الأداء. العجيب متابعين أن بايدن وبعد هذا الحديث يؤكد أنه سيواصل دعم أوكرانيا في استفزاز متعمد لبوتين. أوليس الأحرى بالعجوز أن يتوقف عن نفخ نار الحرب ويبحث عن حل سياسي إن كان خائفا على سلامة العالم؟ زيلينسكي يتراجع. بعد أن سخر العالم من الرئيس الممثل على خلفية دعوته الناتو إلى توجيه ضربات استباقية لروسيا، متجاهلا أن ذلك سيشعل حربا عالمية ثالثة، زيلينسكي يحاول أن يرقع كلامه ويقول إن العالم فهمه بشكل خاطئ. الرئيس الأوكراني قال إنه لم يكن يعني في حديثه توجيه ضربة نووية لروسيا، وأن تصريحاته أسيء فهمها وموسكو تحولها في اتجاهات مختلفة. فماذا كنت تعني يا زيلينسكي؟ كنت أعني العقوبات التي يفرضها الغرب لمنع نشوب حرب نووية. كان عليهم أن يفرضوا العقوبات على موسكو قبل بدء العملية الروسية في أوكرانيا لمنعها من الإقدام على الحرب والتهديد بنشوب حرب نووية. هذا ما يقوله الرئيس الممثل، فهل تم تفسير دعوته بشكل خاطئ حقا أم إنه تراجع عن كلامه؟ ليس إلا تناقضات تركية. رجب طيب أردوغان شخصية عجز العلماء عن فهمها وتفسيرها، رجل متقلب المواقف يتلون كالحرباء ويتشكل كالصلصال. فبعد أن زود البحرية الأوكرانية بالكورفيت المضاد للغواصات هيتمان إيفان مازيبا، ها هو اليوم يريد أن يقرع نخبا مع بوتين ويفضفض له وكأنه صديقه المقرب. فخلال تصريح صحفي قال أردوغان للصحفيين: إنه عيد ميلاد السيد بوتين وأردت أن أهنئه وأشكره بدوره على وساطتنا في شأن الأزمة الأوكرانية، وسيكون من الجيد إذا تمكنا من عقد اجتماع بشأن علاقاتنا الثنائية خلال 3 أو 4 أيام المقبلة.
المفارقة العجيبة هنا أن أردوغان يعلم أنه عيد ميلاد بوتين، وبدلا من إرسال هدية إلى روسيا فقد أرسل هديته إلى زيلينسكي طرادا مضادا للغواصات لمواجهة القوات الروسية. فماذا سيفعل القيصر أمام تقلباتك العجيبة يا حفيد عثمان؟ طعنة في الظهر. الجميع يعلم أن العجوز عاد من السعودية بخفي حنين بعد أن رفض بن سلمان التراجع عن قرار أوبك بخفض إنتاج النفط. أمريكا التي لم ترد لها السعودية طلبا من قبل تعاني اليوم صدمة شديدة. صحيفة نيويورك تايمز قالت إن الرئيس الأمريكي جو بايدن يواجه خيارا صعبا في سياساته تجاه السعودية، وأضافت أن الكثير في واشنطن يرون هذا القرار بمثابة طعنة في ظهر بايدن، خصوصا قبل أسابيع من الانتخابات الجزئية للكونغرس. الديمقراطيون يشعرون بالإحباط إزاء ما اعتبروه الإذعان الزائد من قبل الرئيس بايدن تجاه السعوديين، ويعبرون عن استعدادهم لاتخاذ موقف متشدد. هذا ما أكدته الصحيفة متسائلة في الوقت نفسه كيف سيواجه بايدن هذه الخيانة. وهنا يقول النائب الديمقراطي توم مالينوفسكي على بايدن أن يبدأ بسحب التواجد العسكري الأمريكي في السعودية، فذلك سيلفت انتباههم عمل مقابل عمل. أما السيناتور تشاك شومر زعيم الأغلبية الديمقراطية في مجلس الشيوخ فقد عبر عن استيائه قائلا: ما قامت به السعودية لمساعدة بوتين في مواصلة حربه البشعة والوحشية ضد أوكرانيا سيتذكره الأمريكيون لفترة طويلة. زلزال في كوريا الشمالية. نحن ندافع عن أنفسنا، هكذا يقولها زعيم كوريا الشمالية لمن ينزعج من صواريخه البالستية. وكالة يونهاب نقلت عن إدارة الطيران الوطني في كوريا الشمالية قولها إن التجارب الصاروخية هي خطوة منتظمة ومخطط لها للدفاع عن النفس وحماية أمن البلاد والعالم من التهديدات العسكرية الأمريكية المباشرة التي استمرت لأكثر من نصف قرن. إلى ذلك قالت وزارة الخارجية الكورية الشمالية إن إطلاق الصواريخ كان بمثابة رد عادل على التدريبات الأمريكية والكورية الجنوبية. وما يزال القلق مسيطرا على سيول التي يخيفها أدنى اهتزاز في بلد المجنون. وكالة الأرصاد الجوية في كوريا الجنوبية قالت إن زلزالا طبيعيا بقوة 2.5 وقع صباح السبت بالقرب من موقع التجارب النووية المعروف لكوريا الشمالية، وسط مخاوف متزايدة من أن تجري بيونغ يانغ تجربة نووية ستكون الأولى منذ 5 سنوات. فهل حان الوقت ليحبسوا أنفاسهم يا كيم؟ حول العالم. الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون وخلال قمة لدول الاتحاد الأوروبي في براغ يقول إن الشتاء القادم سيكون الأصعب على الأوروبيين في تأمين إمدادات الغاز. رئيس البنك الدولي ديفيد مالباس يحذر من أن العالم يواجه موجة خامسة من أزمة الديون، داعيا إلى مزيد من الدعم للدول التي تعاني صعوبات. متابعين الأعزاء، ماذا سيفعل بايدن بعد أن أعادته السعودية بخفي حنين؟ ومع الدعم الأمريكي المستمر لأوكرانيا، ما هي احتمالية أن تستخدم روسيا السلاح النووي؟ ضعوا توقعاتكم في التعليقات.